There's no going back. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم مقطع جديد من قناة عمر جيمز. اليوم راح نسوي لكم، جبنا لكم، هو مو راح نسوي لكم، جبنا لكم ملعب في لعبة ماينكرافت. طبعا هو مو ملعب، اولمبياد ريو دي جانيرو اللي هي رماية السهم. رماية السهم طبعا كلكم تعرفوها، هاي الشيء الجميل. طبعا شنو ذاك creeper مكهرب؟ نفس الشيء، هو كله نفس الشيء، يعني هاي من المطار هيك يصير يتجمد يصير. هاي شنو ال creeper هاي من يبرد؟ ما ادري بيه، اذا يبرد فاني ما اعرف، يعني هيك شيء يجوز يبرد. زين هسه هذا الزومبي شنو؟ ما يخلوك تطوب؟ هسه طببك. بطوب. يلا هذا هنا طبعا مكان قطع التذاكر. ابوي بلكي تذكرتين يا ابوي، بلكي تذكرتين، احكي وياك. اي شكرا، افتح الباب. اي زين خلنا نطوب. هسه نشوفكم هنا. عندنا هنا الملعب، المطعم، ملعب لزقنا بالملعب، المطعم. وهناك هذه الصفحة الجهة عندنا همنا مطعم، يعني هذني لاستراحة الجماهير، مثلا بالشوط الأول، استراحة الشوط الأول أو أول ما يجون قبل لا تبدي اللعبة. طبعا تشوفون هسه قدامكم الملعب شلون مضوي ومنور، شلون الإضاءة جميلة. طبعا خلينا لكم من هاي الإضاءة على مود لا تعيب شكلها. وهناك طبعا عندكم ذيك تحسب شو اسمه، ذيك اللي فوق شو اسمه، تحسب فوق ذني مال السهم، تحسب الأهداف. طبعا أخذنا هذا السهم، نقوم نوقف على هذا الخط. اكو زر هناك بالنص ذيك الحمراء، اذا جت بهذا الزر معناها انت جايب 100% نقاط. طبعا نظل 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 نظل، يلا. طبعا اكو زومبي خدم للجماهير. لازم تجي طبعا بهاي الدقمة، لازم تجي هيك تنضغط هاي الدقمة. طبعا ما خلى ذيك الدقمة، ذيك الدقمة ما يصير بيها السهم، ما يضرب بيها، اما هاي ينضرب. طبعا اتمنى ال intro الجديد مال القناة عجبكم، يعني تعبت شوية اقول لكم، لقيت هيك intro قلت حلو بلكي تحبون انتم. هيك intro. طبعا وعدتكم بفيديو انا واخويا ببيته. طبعا اخويا لقى map مال بيت ببطن الكهف، يعني ما حد يندله، صح اخويا؟ قولهم صح لو غلط. صح. زين اتمنى سمعتوه. يعني شنو صح لو غلط؟ صح. زين هذا اخوي. طبعا نظل نضرب لحد ما يجي. طبعا هذا اللي يحب يدخل يمي يكتب لي اسمه وندخل انا وياه نلعب مباراة عن هذه. طبعا اللي يحب ندخل سويا انا وياه. شفت الملعب ايش قد حلو، جماهير شلون سويت، اباك ملعب صداقي، اباك صدق اولمبياد ريو 2016. راح اسوي لكم طبعا مال الساحة والميدان، اقصد ايه هاي مال المشي مال الركض اللي هي السباق. اسوي لكم سباق مال الرجال، وسباق احصنة طبعا، سباق سيارات، بس السيارات شو ما يدورن يعني فما نقدر، بس يروح انا ويجن حتى يرجع يهم ما يرجع عن بك، ما يرجع عن بك. يعني ايش السيارات نظل نضرب نظل نضرب، يعني على راحتك انت قد ما تريد تضرب اضرب. وهناك اكو ذيك تحسب لك انت تروح، يعني وراها اكو redstone block redstone، هناك تشلع وتسوي على شكل 5 او 2 او 9، انت بكيفك. احنا هسه مسوين على شكل 8، شكل 8 يرهم كل الارقام من 1 لل9. طبعا هاي معلومة احب اضيفها لكم. هنا هم عندنا نفس الشي، يعني بس يلعبون لاعبين سوية هيجي، يعني شي سهل. طبعا اتمنى عجبتكم. هسه راح ناخذ فرة دار مدار الملعب نشوف لكم اياه. يعني من هناك باوع، هسه من هناك ما سويت مكان مال جماهير، قلت لي من نشوف قابل يشوفون اللي ورا عندهم قابل مثلا، صح لو غلط؟ طبعا بس يعني تصميم الملعب، تصميم الجماهير حلو، اذا حلو كتبوا لي حلو، يعني شجعوني، اعطوني like، عافية اعطوني like. تعرفون ال like يا هو، يعني اكيد تعرفوه. زين. طبعا اتمنى لو عندنا هيك ملعب، بس هذا هيك بس بالخيال بلعبة ماينكرافت. يلا شلون صارت؟ جت بشبه السهم، قفعت بس نضرب. شوفوا طبعا انتوا تشوفوا من بعيد الملعب ايش قد حلو، يعني كشكل حلو، يعني حلو مو صحيح؟ حلوة. طبعا شباب هو طبعا شي حلو هيك شي اللي قلت لكم، اللي يحب بس يكتب لي اسمه وانا اضيفه، بس اتمنى انه يكون متفاعل دائما عمود لما اريد اضيفه شو وقت ما يلعب عمود يلعب. هنا طبعا مكان جماهير كلها متروسة، هسه كنت كم مكان فارغ، يعني ما حلو عبالك ما ادري شلون، كنت كم مكان فارغ هنايا. هذا اني هنا بس اذا اريد نقعد، بس انا اريد اقعد بالطابق الثاني، ما اريد اقعد بالطابق الاول. الطابق الثاني تصعد له من هنايا بالسلم، اكو سلم هيك يصعد له، لازم تفلش. ايه صعدنا طبعا شباب، يلا اصعد اصعد يا ابويا. طبعا شباب طلبوا لي يقولوا لي اي لعبة، اي شرح اي شرح عن الاجهزة، عن البرامج، عن سوق بلاي الامريكي، يعني هيك شي اذا تحبون اسوي لكم عن هيك اشياء، او شلون تنزل تطبيقات سوق بلاي. طبعا هذا راح خليه كسره، لا ما يموت هيك، نملص راسه قطعنا راسه، خلنا نقعد بمكانه. شو مكانه هنا عشان نشوف شو تدريني شو نشوف. لا عندنا كاميرا عم تصور، لا عندنا شي كويس.